السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم وصفه ديال واحد بريوش شوكولا كافي. كيجي لذيذ بزاف، واحد مذاق مختلف، وكيجي لذيذ وكيجي هشيش ومشفنج من ألذ ما يكون. وفي هذا الفيديو غادي نوريكم جوج ديال الاشكال تقديم هذا البريوش. الشكل الاول هو عباره على اقراص كي كتشوفوا في الفيديو، فرديه هكا بريوش بانز اللي تحطوا. طبعا كل واحد تياخذ الكريسه ديالو. هاد الكريسات انا معمراهم بحبيبات ديال الشوكولا وكيجيو زوينين وهشيشين وخفيفين. الشكل الثاني اللي غادي نقدموه هو عباره على بريوش مضفور، تيكون هكا كبير وتتحط هكا في وسط الطبله، يعني كل واحد اللي كيبغي شي ظريف تيقسمو وكيجي زوين الشكل ديالو. كيجي رائع سواء مع كونفيتور ولا كيجي مع بالخصوص مع نوتيلا، كيجي رائع بزاف مع نوتيلا في الفطور او في الكوتي او لا في الافطار ان شاء الله. فنتمنى انه تعجبكم الوصفه وبقاو مع الفيديو. فبسم الله غنبداو باننا نغربلو المواد الناشفه ديالنا او النواشف ديالنا، واللي هي 290 غرام ديال دقيق سبيسيال، 15 غرام ديال بودرة الكاكاو، و70 غرام ديال السكر بودرة او سكر ثقيل. فكنغربلوهم مزيان وكنخلطوهم مع بعضهم. طبعا ما نسوش الملحه، وتنحطوهم على جنب. من بعد كنمشيو تنعبروا 75 غرام ديال الحليب. انا هنايا سخنت الحليب باش يذوب ليا القهوه، فكنعبر 75 غرام ديال الحليب الساخن، وكنزيد عليه 15 غرام او تقريبا نص معلقه كبيره ديال القهوه فوريه نيسكافي. تنخلطوها مزيان حتى كتذوب القهوه. ومن بعد كنزيدو 75 غرام ديال القشطه الطريه. ما بغيتش ديري قشطه طريه زيدي 75 غرام ديال الحليب، يعني ماشي ضروري القشطه. فهذيك القشطه الطريه بما انها بارده راه بردات ليا شويه، داك الحليب ما بقاش طايب. دابا غنمشي للدقيق ديالي، كنزيد له الخميره، تقريبا 6 غرام ديال خميره الخبز، وكنزيد الحليب ديالي، وكنزيد 75 غرام ديال البيض مضروب، تقريبا بيضه ونص تندهن البريوش ديالي. وكنزيد الفاني، طعم الفاني طبعا، وتنجمع العجين ديالي حتى كيولي متجانس، ما كيبقاش ليا دقيق مفرد. فهو تجمع ليا العجين. دابا غنغطيه وغنخليه يرتاح واحد 20 دقيقه قبل ما نبدا نعجن، قبل ما نبدا نخدمه. فتنغطيه مزيان طبعا باش ما يديش ليا القشره، وتنخليه يرتاح. من بعد ما دازت 20 دقيقه كنجيب العجين ديالي، كنديرو على سطح الطاوله وتنبدا نخدمو بيدي، تنبدا نعجنو. الا بغيتي تخدمي العجانه حتى هي طبعا يكون احسن. انا عندي عجانه كبيره بزاف، فكميه صغيره بحال هذه ما غاديش تخدمها ليا باش خدمت بيدي. تنبدا نعجن مزيان بيدي العجين حتى كيتسلق، كنحس به بانه تسلق مزيان. فبمجرد ما كنحس به تسلق طبعا العجين تيكون هكا جاري، كنبدا نزيد الزبده ديالي، 50 غرام ديال الزبده اللي كتكون بحال كيف ما كتشوفوا هكا بوماد. كنبدا نزيدها نص بنص، زدت النص الاول وخدمته مزيان حتى حسيت بانه شرباتو ليا العجين، عاد باش زدت النصف الثاني. هي العجين ديالي شربات ليا الزبده. دابا
شنو كندير، كندردر شويه ديال الطحين وكنبدا نضرب العجين مع سطح الطاوله باش يتجمع ليا العجين، باش يتخدم مزيان. فكنهزو تنبقى نضربو بحال هكا، نضربو ونطوي. وتنبقى نخدمو هكا حتى ما تيشد شويه راسو، ما تيبقاش جاري بزاف. ملي كديري داك لو تيست اللي كيقولوا ديال النافذه، يعني كتجبدي العجين ما كيتقطعش لك العجين، يعني كيتجبد بلا ما يتقطع، معناتها صافي دابا البريوش ديالي غتخدم مزيان. فصافي غادي نجمعوه على شكل كويره وغادي نديروه نردوه في الاناء ديالي باش يخمر. فكنضيف في الاناء، تنغطيه مزيان وتنخليه يخمر حتى كيتضاعف في الحجم. طبعا مده الخميره على حسب حراره الغرفه او على حسب الجو. مهم خاصو يوليش الحجم ديالو متضاعف كيف ما كتشوفوا هنايا، هو خمر. فكتلاحظوا تضاعف مزيان في الحجم ديالو. فاول حاجه كنديغازيه، يعني كنخويه كنفرغه من الهواء وكنشدو. اول حاجه غادي نديرها هي البريوش المدفور. اول شكل غادي نديرو هو البريوش المدفور. فكناخذ العجين ديالي فوق سطح الطاوله وتنقسم هذه الكره على 3 أجزاء متساويه. كناخذ الجزء الاول وكنبدا نطلقو بحال هكا كيف ما كتشوفوا في الفيديو. طلقوه بحال تقريبا على شكل مربع. وهنايا كنزيد حبيبات ديال الشوكولاته، الا ما بغيتيوش ديروها بلاش، هذا اختياري. وتنبدا نجمعو بحال هكا، بحال اون بتيت باغيت. فكنشكل بحال اون بتيت باغيت ومن بعد كنحطها ترتاح وكندوز كندير نفس الشيء بالجزئين الاخرين اللي بقى. فما ولاو عندي ثلاثه ديال لي باغيت صغار. من بعد كندير شويه ديال الطحين وكنبدا نطول ديك الباغيت، يعني كنطلقها مزيان حتى كتولي ليا طويله. فهنايا ها هما بثلاثه بهم طلقتهم مزيان. هنا غنبدا نضفر البريوش ديالي. فمين تنكمل الضفيره ديالي صافي كنجيب الطاوه اللي غندخلها الفران، كنجيبها كنحط البريوش ديالي في الطاوه وتنغطيه مزيان وتنخليه يعاود يخمر مره ثانيه. فمنين كيخمر لينا البريوش صافي كندهنوه بالبيض، داك شويه البيض اللي بقى ليا من 2 بيضات مع الحليب، تندهنو مزيان وتندردر عليه اللوز افيلي. اللوز افيلي غير تزين، ما بغيتيش ديريه، تيبقى اختياري طبعا.
وتندخلوه الفرن بحرارة 170 درجة. طبعا الفرن تيكون سبقنا سخناه لمدة ما بين 20 حتى 30 دقيقة. وها هو البريوش ديالنا وجد، فراه كيجي لذيذ بزاف وزوين في المنظر، كيتحط في الطبله تيجي زويون، وكيتقدم مع الشوكولا او لا مع نوتيلا، كيجي بنين والمذاق ديالو فريمون مختلف، بالخصوص القهوه والشوكولات كيتوافقوا مزيان بزاف. فدابا ندوزو الاقراص ديال الشكل الثاني، يعني الاقراص ديال البريوش. هنايا عندي عجنتها مره اخرى، فكنقسمها هنايا على 15 القرصه صغيره، طبعا على حسب شحال بغيتي القرصه ديالك تكون صغيره ولا كبيره. وتنفصلنيها في الاول على شكل بحال اون بتيت باغيت في الاول، ومن بعد كان انا هنايا درت فيها شويه اقراص ديال شوكولاته الحليب على شكل قرص او قرص، وكنخدمها مزيان بيدي حتى كيولي قرص املس ومجموع. فكنحطها في الطاوه ديالي وتنغطيها وتنخليها تخمر عاوتاني حتى كتضاعف في الحجم. كي كتشوفوا كيولي الحجم ديالها مضاعف. كذلك تندهنها بالحليب والبيض، ندردر عليها لوز افيلي، وتندخلها الفرن 170 درجه كذلك ساخن 170 درجه، وكتاخذ ليا تقريبا حتى شي 20 دقيقه هكاك. وانتم كي كتشوفوا راه كيخرج رائع بزاف ولذيذ، والمنظر ديالو زعما هائل. فنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وان الوصفه تكون عجبتكم. ما تنساوش تخليوا لي لايك وتشتركوا اذا كنتوا جداد، والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.